للشعب التونسي، انا كعون امن نقول للشعب التونسي راهو العون خاطيه في الامور هذيا، فما تعليمات ياخذها بحكاية الضرب، حكاية الضرب بالكرتون. راهو البوليس مواطن كيف كيف، انا عندي خويا مثلا وعندي نسيبي وعندي كذا، وانت ما عندك شكون في بوليس وهذا عنده شكون بوليس، راه يجي تعليمات خاطيه. العون انسان ما يطبقش تعليمات يحطوه في الحبس. باهي، مطالبكم كرجال امن؟ رجال امن نحبوا نقابة يشوفوا لنا امورنا الاجتماعية والمادية. والنقابه باش تحاول، خاطر عون امن راهو عون امن يخدم 12 ساعة، يخدم في الليل في النهار، انسان كغيره، كي الناس الكل، مواطن. حاول تحسن له ظروفه باش ما يمدش يديه. عون امن كي تمشي انت تعمل ورقة في مركز ولا حاجة ما يقولكش برا جيب لي حاجة باش يعمل لك هكا الورقة، تلقى ورقتك وتمشي. كي وقفك بوليس مرور كيف مثلا كي تبدا اموري مريقله وشهريتي باهيه ما نقولوش اعطيني باش نشري، انا ناخذ في 400,000 شهريا، معرس يقصوا لي 200 وكريم 150، 50,000 باش تعيشني انا. ما نمدش يدي، ولدي بلاش حليب، ولدي بلاش حليب باش نعمل، ماني باش ناخذ انا. يشوف لي اموري. هكا هو. يشوف لنا امورنا باش الناس الكل ابرز المطالب بين المواطن والشعب، المواطن يمشي للمركز ياخذ ورقته واموره يمشي رايد، ما فما حتى اشكالية، في اسرع الاوقات زاد يريقلوا الامور، ما فماش حتى مشكل. بارك الله فيك. انت تفضل. ربي حاجة سؤال نساء، علاش العناصر الشريكة مع الامن التونسي اللي هما نتاعنا، شكونكم انتم؟ ماكم ولاد الشعب. ولاد الشعب هكا ولا لا؟ علاش ما رفضتوش تضربوا الكاتوش؟ علاش الضرب ما كانش في الساقين مثلا؟ علاش تقول لي انت اوامر؟ نفهمك تقول لي اوامر، علاش ضربت في الراس؟ علاش ضربت في الجرجومه؟ علاش ضربت في القلب؟ سامحني انت، علاش ضربت في الكبده؟ انت علاش قلت انت عون الامن هو اللي ضرب في القلب وفي الراس وفي علاش ما يكونش القناصه هذا اللي تشدوا كذا؟ شفتوه في الصور يضرب بالعصا. لا بخلاف العصا كليناها احنا، العصا عندنا ضرب العصا. القناصه هذاك متابعين المجرمين تاع لي سوريات، ناس تخدم على فما مافيوز، فما عناصر خارجية معاهم. هذا كان شوف دارو في قمرت، عنده اعز كهرباء، ولده يقرا في المكتب هذاك اللي تقرا فيه ولد الرئيس، ناس امورها الخبز من قمرت ياخذوه. فما بيض من برا، فما بيض من برا، الامن فما بيض من برا معاهم، فما بيض من برا معاهم حسب علمي انا. موجود عباد من برا معاهم. OK ça va. عملوا لنا تفقديه عليا، علاش عملوا لنا تفقديه عليا؟ انا باش دار طرابلسي يسرقوا، ما نجمش نوقف كهرباء انا باش نهز كبار كسر، يقول لي famille طرابلسي famille بن علي، فهمت ولا لا؟ كي نجي نوقف واحد يقول لي famille طرابلسي خاف انا على خبز، يطر المرة يعزني، ينجم الراجل يعزني، من نقول له وزير هما اللي يحكوا. في كلمة الختام، البوليس مواطن، مواطن كالمواطن، هذا مواطن خويا وهذاك خويا، انا عنديش خويا، خويا في المظاهرات الظاهر وهذاك خويا، فماش واحد فيكم ما عندوش شكون يقرب له بوليس. لكن في الاحياء الشعبية ايش يعني البوليسيه يضربوا يعني؟ كيف امورهم هما، شوفوا معاهم هما كبارات، نحن ديما رانا بوليسيه، رانا اعوان، رانا ناخذوا في التعليمات، راهو ما عندناش امور هذه، تشوفوا معاهم هما، يلزموا يوروهم. تعتذر للشعب التونسي؟ نحن نعتذر للشعب التونسي، البوليسي كل الامن الكل يعتذر للشعب التونسي، الامن البسيط اللي يطبق في التعليمات، اما شوفوا الناس الكبار اللي عطت التعليمات، وهذيك لازمها تعتذر. انا راني مواطن كيفي كيف، راني ما نحبش نضرب مواطن كيفي كيف. واضح.